بيهن دارمي، بيهن ابو ذيه من موروث. سالفة حلوة كون حافظها انت. خادم. عاجبتك. خادم، اسولف لك قصة من الموروث وقصة ثانية من الموروث وانا مسوي عليها ابيات دارمي. يقول لك هو بنت تمشي بدرب، وهذا الدرب سكة قبل الناس تمشي بيها. يقول لابسه حجول وتهيل وتميل وتدعي للقلب خاشعا وذليل. يقول هسه هذا الدرب قلت لك بيه مرة، بيه ناس، بيه كذا. يقول شافها احد الياويد، بس روحه صارت به، روحه صارت به. هسه قال انا كجمال جميلة جدا، لكن خلنا نختبرها ببيت دارمي. ردت علي هي اصيلة ومعنقيه وتعناها واروح اخطبها، ولا والله ما ردت علي، حش الحضور كديشه وتاهيه. فحاجاها هسه هو اكو سلف الخفاجه، وغاد من عنده امام سيد يسمونه بن جداي، هو يحاكيها ببيت دارمي، يقولها دليني بالعنوان اردمش وياك. اي شلون؟ دليني بالعنوان اردمش وياك، ومنا لبن جداي جدم على ممشاك. شوف شو ترد علي هي، تقول له اخويا ابن الناس كون لك حاجة. يا اخويا ابن الناس، يا اخويا ابن الناس كون لك حاجة، ما مر بن جداي حد الخفاجه. الله يعزك. هذول اهلي توكل بالله. قالت له هذول اهلي، فودع عليها وخطبها وصارت حلاله. يا الله، ويستاهلها، يستاهلها يا عزيزي. القصة الثانية انا بخدمتك، خدمتك، خدمة ابو مصطفى الله يحفظك. القصة الثانية اكو بنت تريد ابن عمها، والراده قبل بالراس، والراده شريفه، والحب عذري. عذري والله، مو هيك لو لا؟ لكن ابن عمها ضعيف حال والدنيا متجفيه وياه، واخوها يريد السياق الا سياق قبل السياق 7 بعارين و8 والوادم ما عندها. هسه ذاك اليوم اجى واحد ثري قال له عمي لاخوها، قال له شو تريد؟ 7 نوق لك، ومن الذهب شو تريد؟ هذا السوق حمل واخذ. هسه هذا اخوها اجى يدردم ويتلفت، المهم هي تلاقت وياه لقاها تشيم، حاجاها ببيت دارمي. ها يا اختي شو تقولين؟ اعداد 7 نوق، وللذهب لو تردين اشري لك السوق. شوف شو ترد علي هي، تقول له اطني الطيب الذات، اطني الطيب الذات، شلك بالاعداد، اطني الطيب الذات، شلك بالاعداد، والجبر ما يراد بالخاطر الزاد. حبيب قلبي الله يعزك. احسنت ابو حسن يا عزيز، طيب الله انفاسك يا عزيز، الله يحفظك.